السلام عليكم. معكم عبير ياسمينة. شوفوا الطبق ما أجمله. واليوم راح أقدم لكم طبق روستو الدجاج على طريقة أشهر الفنادق الأوروبية، من السر إلى العلن، لأول مرة على الإنترنت. شيء خيال. تابعوني بتكاته وبحذافيره لحتى تاكلوا أطيب دجاج. اليوم الفيديو مميز. أنا راح أعطيكم فيها وصفة الدجاج، روستو الدجاج على طريقة أشهر الفنادق الأوروبية، بالطريقة السرية. يعني خلينا نقول الطريقة السرية من السر إلى العلن. هي بسيطة لكن دقيقة جدا. مر بمرحلة نقع، والنقع هذا ضروري كتير ننتبه للتكات اللي فيه. عندي أنا هون دجاجة. الطريقة هاي خلينا نقول بيسموها براين، مع انه عم يصير كتير طبعا سوء فهم للموضوع هذا. انا مو دايما بحط ملح، ما بحط دايما ملح، بس مو دايما بحط معه سكر. يعني المواد اللي داخله فيها عبارة عن مواد تفاعلية، فاحنا لازم نفهم كل مادة لما انا بدخلها. يعني هلا في كتير ناس عم تحط الملح والسكر، وهذا غلط. انا شو اللي بدي اياه من الطبق هذا الشيء بيحدد انا كيف طريقه النقع بدي انقعها. لكن هلا خلينا نحن في شغلنا اليوم. الطريقه اللي اليوم بدي اعطيكم اياها هي فقط للدجاج الكبير. يعني هاي الدجاجه وزنها كيلو 600 جرام، اقل من هيك ما بصير. يعني كيلو 500، كيلو 400، كيلو 200، كيلو 300، كله هذا ما بصير، ما بتناسبه طريقة النقع. هي فقط للدجاج الكبير اللي اللحم فيه مكنز. رح يجي حدا يسألني بتنفع للديك الرومي؟ نعم تنفع للديك الرومي. بتنفع للبط؟ لا ما بتنفع للبط. ليه؟ لأنه لحم البط بيختلف عن لحم الدواجن. بتنفع للحوم؟ طبعا لا. ألياف اللحوم بتختلف عن ألياف الدجاج. فكل شيء له شيء. الآن احنا بدنا نشوف الطريقة هاي. يعني هي الطريقة رح تحافظ على طراوة الدجاج، رح تعمل اللحم الدجاج من الداخل، رح تتخلخل فيه التفاعلات هاي اللي احنا رح نشتغل فيه الآن. رح تتخلغل فيه، رح تخليه طري مثل الزبدة، وبنفس الوقت محتفظ في العصارة، جوسي. النقع له وقته، ما بيجوز يتجاوزه لا أكثر ولا أقل. يعني نقع الدجاجة هي نحن من عندكم من 8 ساعات لل 12 ساعة. على 12 ساعة ما بيصير أبدا إنه يتجاوز الوقت هذا. يعني بيؤدي بعدين فيما بعد لنشفان اللحم من الداخل وتفتيته. أنا وجدت بالنسبة إلي إنه الوقت المثالي 10 ساعات. 10 ساعات ممتاز جدا لكل الأنواع ترى. خلينا نبلش. هلا في عنا هون رح ناخد الطحين. اول شي رح ناخد بالاكواب القياسيه، بدي اعمل لكم اياها. طحين، يا ريت جد تجربوها لانه فعلا طبق اوروبي عالمي. هي عنا كوب ونص بالضبط من الدقيق. بس الدقيق لانه الطحين بغلب شوي، وهو مشان ما يكبتل عندي في المية الرئيسية أنا رح بس بدي دوبه هون هيك. تمام. شوف شو راح احتاج قبل ما ادير الدقيق. خليني اديره اول شيء. ماشي. هاي درت الدقيق هون. البيكنج باودر 5 معالق كبيرة. كيس هذا معلقة كبيرة. 1. يعني كلها مواد تفاعلية راح تتفاعل مع بعضها في لحم الدجاج، تعطينا نتيجة رائعة. طبعا ان شاء الله بالفيديوهات القادمة بحاول يعني قدر المستطاع اني اعطي الاسرار في عملية البراين او النقع.
هون هيك حطينا 5 معالق. المي لازم يكون عيارها انها تغمر الدجاجة تماما. وارجع بشدد من 8 ساعات ل 12 ساعة. الوقت المثالي انا شفته بحسب انا انه هو 10 ساعات، لازم 10 ساعات. بعدين عنا عملية تانية بدنا نشيله من مية النقع، وبدنا نحطه بمي حلوة. هاي هون عنا كوب ملح، قلت لكم اياه كله بالاكواب القياسية. طيب حطينا الملح. الان عنا الليمون، اتاكد انه هالمواد تجانست كلها مع بعضها. لاحظوا كيف المواد كل ما عم حط مواد عم يصير التفاعل. لاحظوا كيف التفاعل. الآن رح نحتاج طبعا اللي هو العامل المهم في عملية التفاعل هي اللي هي المياه الغازية، الصودا. أنا بدي منها لتر، لهي الكمية بدي لتر، يعني عبارة عن هدول الموجودين، يعني كل واحدة منهم 200 ملي لتر، بدي لتر. ها طلع كيف التفاعل. بدنا نحرك، لاحظين التفاعلات كيف، وبدنا نحرك. هي المواد رح تعطيني عملية نقع رائعة جدا. الآن رح اخذ الدجاجة ورح اسقطها في التفاعلات هي مثل ما انتم شايفين. انا غمرت تماما. الآن رح نسكر عليها. رح نغلق عليها تماما. رح نحطها بالبراد لمدة، احنا قلنا اقل شيء 8 ساعات، ما بصير يكون اقل من هيك. اكثر شيء 12 ساعة، ما بصير تتجاوز ال 12 ساعة ولا دقيقة، لانه بتؤدي ل تفتيت لحم الدجاج او قساوته. انا وجدت، برجع بعيد، انه 10 ساعات. بعد 10 ساعات رح نطالعها. يعني الان احنا عندنا الساعة 3:30 الفجر. بعد 10 ساعات رح طالعها، رح اعمل لها عملية نقع 3 ساعات بالمي الحلوة مشان تتخلص من هالمواد اللي فيها، وبعدين بلش عملية الطهي تبعها. بشوفكم بعد 10 ساعات. بعد ما مر 10 ساعات، على 3:30 الفجر حطيناها. هلا الساعة 1:30 الظهر. نكشف عليها. هي الدجاجة الآن رح ناخدها نغسلها وبرجع لكم. الآن بعد ما غسلنا الدجاجة منيح طبعا، شلنا الرقبة، كنا نسيانين نشيل الرقبة. الآن رح أدخلها في المي الحلوة، يعني هيك رح أمسكها ورح أنقعها في المي الحلوة. ليش هاي العملية؟ رح ننقعها 3 ساعات. مصمم الوصفة هاي والنقعة هاي واللي هي أساس بهذا المجال، أنا اخترتها لأنه هي الأساس، وانطلقت بعدين عمليات بتركيبات كتيرة. أراد إنه الآن عشان الدجاجة ما تتعرض للنشفان أثناء الشوي لحمها من جوا، بعد ما دخلت له هاي المواد، الآن هو أراد إنه الدجاجة هاي تتشرب من المي مشان ترجع من جوا جوسي. يعني المي هاي تدخل مكان الأنسجة اللي اهترت أو تقطعت أو فتدخل في داخل الدجاجة مشان تستقر في داخلها، وبالتالي رح تعطينا نتيجة إنه هي رح تضل من جوا العصارة فيها، يعني فيها عصارة، فيها مي، فيها جوسي. فهاي الخطوة كتير كتير مهمة. وغير إنه طبعا مشان تطلع أكتر من هالمواد اللي دخلت فيها. فهاي الخطوة جدا مهمة. رح نتركها 3 ساعات، لا أكتر ولا أقل. بشوفكم بعد 3 ساعات حتى نبلش عملية الطهي. هيك رح نسكر عليها وعلى البراد. رجعت لكم بعد مرور 3 ساعات على نقع الدجاجة. هاي الدجاجة هيك
رح ناخدها نحطها بالمصفاية، ما رح اغسلها. رح نحتاج هون لبطاطا مقطعة مربعات. رح نحتاج لصويا صوص حلوة، اكيد مش مالحة طبعا، لازم تكون حلوة. زيت زيتون، باذنجاني هي اضافة من عندي هلا بتعرفوا ليش. توم حب، حوالي راس 3 روس تقريبا، 3 روس وشوي حتى. روزماري او اكليل الجبل اخضر او ناشف اللي حسب المتوفر. اوريجانو اخضر، زعتر اخضر او ناشف. وبتحتاج كمان لثلاث اوراق من الميرامية، هاي الميرامية. زبدة مقطعة، ملح وفلفل اسود. راح احتاج هون للسكر البني، لكن اللي لونه فاتح الذهبي، اكيد مو اللي غامق يعني اللي محروق بيجي، هو اللون الذهبي. الان بدنا نتبل الاشياء اللي موجودة معنا. راح ناخد البطاطا، بجوز يرتفع الشبك شوي لانه البطاطا حبتها كبيرة. افردها بالصينية. الثوم والاعشاب. راح اخد الملح، الفلفل الاسود، وراح اخد بالاخير طبعا زيت الزيتون. هيك بكفي. هلا قشرنا الباذنجاني، انا بدي منها هون قشرتها مشان ما تطلع طعمة طبعا القشرة بداخل الدجاجة. هي راح استعملها كاسفنج. راح نجيب الان الدجاجة، راح ننشف داخلها بفايل. راح اجيب حبات الباذنجان وحطها كاسفنجة. هسا بدها تقطيع اكتر مشان تمتص السوائل اللي راح تنزل من الدجاجة جوا، لانه هي دايما مشكلة في روستو الدجاج. انا وجدت انه الباذنجان افضل حل، وبنفس الوقت بينهض بالدجاجة. هيك تمام. طبعا راح نسحب الفاين من برا. الآن راح نربط. طبعا الدجاج ما بينحط عليه ولا شيء نهائي، ولا ملح لأنه هو مملح من الداخل لحمه، ولا زيت ولا فلفل ولا أي شيء، ولا نوع من أنواع البهارات. الآن بدي ربطهم، بس راح ساعدني بنتي وبرجع لكم. هلا بعد ما ربطنا الرجلين بس بهالطريقة هي، ما بدها أكتر. راح نرجع الإيدين، وراح أربط عليهم خيط، بس ما بدي شد عليه كتير بس مشان ما يفلتوا الإيدين. بس خيط من هون، يعني ما راح أقوم بربط الدجاجة كلها، بس خيط من هون ليمسك الإيدين. هاي هيك بالطريقة هاي، يعني ما مشان بس ما يفلتوا الإيدين. الآن راح طبها بالطريقة هاي، هيك أو هيك. المهم إنها حتكون الظهر للأعلى، البطن للأسفل. لما ندخلها الآن طبعا خطوة كتير كتير مهمة، إني أنا ما راح دخلها على الفرن محمى. يعني راح دخل الدجاجة أولا، بعدين راح اشعل الفرن على درجة حرارة 150. دحم الدجاج هذا ما لازم ياكل صدمة حرارة، يعني ما بصير أدخلها على الفرن وهو حامي. بدها درجة حرارة اللحم ترتفع مع درجة حرارة الفرن. درجة حرارة الفرن أصلا ما رح تكون كتير عالية، هي 150 طول فترة الشوي. ممكن ياخد معنا ساعة بالوضعية هاي، بعدين نقلبها نشوف حسب قديش بدها تاخد على الجهة الثانية.
وبشوفكم بعد. برجع بأكد ما لازم تتدخل على فرن حامي، تاكل صدمة، يعني ما لازم تتعرض لصدمة حرارة على البطن على الفرن. بعد ما دخلها بشغل الفرن على درجة حرارة 150 حتى ترتفع درجة حرارة اللحم مع درجة حرارة الفرن. خطوة كتير مهمة في العملية كلها. وبلاقيكم بعدين. بالنسبة للزبدة أنا راح أخليها برا بدرجة حرارة الغرفة، لازم تذوب شوي درجة حرارة الغرفة، لأنه هاي اللي بدي أدهن فيها الدجاجة بعد ما تستوي في عملية تلميع الدجاجة. هاي راح نخليها على جنب، هي والصويا صوص والسكر الأسمر، هدول ما استخدمناهم لأنه هدول كلهم لعملية التلميع فيما بعد. وبشوفكم على خير بس تخلص المرحلة الأولى من الشوي. طبعا الريحة يعني ما بتصدقوا، ريحة الثوم مع الأعشاب طالعة عم تبخر الدجاجة، ريحتها معبية البيت كله. الآن أنا هلأ بدي، طبعا هاي كلها الروايح رح تطلع على الدجاجة، هي اللي رح تطعم الدجاجة عن طريق البخار. بدي شيل الباذنجان هذا خلاص اتخلص منه. شوف إذا هذا كله لازم نشيله اللي بداخل الدجاج لأنه خلاص خلصت مهمته بالمرحلة الأولى. هلأ بدنا المفروض نحنا نقلب الدجاجة على وجهها ونرجع. هلأ مرقت ساعة يعني هيك. ايوه نحطها هلا، يعني نشوف قديش بتاخد وقت. هيك هلا مثل ما انتم شايفين خلصت معنا الدجاجة، يعني اخذت بحدود ساعة ونص و5 دقايق هيك شي، يعني ساعتين إلى ثلث، ما وصلت ساعتين إلى ثلث. رح نشيل الخيط هلا وهي سخنة رح ناخد من الزبدة ونبلش ندهن فيها. شايفين لونها ما أحلى، ذهبي مقرمش الجلد على الآخر. مثل ما قلت طبعا ما حدا يحاول انه يحط لها لا ملح ولا اي نوع من انواع البهار. بدنا من كل النواحي نحط لها الزبدة مشان نحط عليها كمان من تحت الزبدة. يا عيني صوت القرمشة تحت الفرشاي روعة. هلا هيك رح اتركها هلا 5 دقايق لحتى تتشرب الزبدة. الخضار انا شلتها لانه لما بتستوي الخضار اللي هي البطاطا والثوم والاعشاب لما تحسوا انها بدها تحترق او بدها تستوي على طول بتشيلوها بتخلوا الدجاجة لانه خلص اخذت النكهات كلها، تشربت من كل النكهات. هلا بدي احضر صوص التلميع، برجع لكم. الصويا صوص مثل ما قلنا هي الحلوة، راح نحط هون شوي وبعدين راح نجيب السكر الأسمر بس اللي لونه ذهبي، راح ناخد منه معلقة ونحرك. الدجاجة عندي ارتاحت بعد 5 دقايق، تشربت الزبدة. هلا رح ندهنها بالصوص هذا، حاول نوصله لكل الزوايا كل النواحي ما نترك شيء. يضل علينا آخر مرحلة، أخطر مرحلة اللي هي تذوق النكهات. شوفكم طبعا الآن لحظة الحقيقة. شوفوا لي هالمنظر ما أحلى بعد ما تشربت الزبدة والصويا صوص مع السكر. أخذ هذا هيك
بجد قمة. نشوف لحمة الصدر، النكهة روعة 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 روعة. شوفوا كيف من جوا، يعني ما في نشفان باللحم، ما في. قرب لكم اياها على الكاميرا، شوفوا الطراوة كيف، شوفوا طراوة الصدر. الله، روعة. هاي التوم، شو بدي احكي لكم، بتمنى انكم تجربوه وتذوقوا اللي انا دقته، شي رائع جدا. وهلا بنقول النكهة تمام. سلام.